السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم اخوتي المشاهدين والمشاهدات على القناة ديالنا. اليوم جبنا لكم واحد الهمزة، ولهذا بغيت من الاخوان يتابعوا معنا الفيديو الى اخره، وتنتمنى من الاخوان الكرام يدعموا هذه القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والمهم اللي بغى يدير شي اعلان مجاني ما عليه الا يراسلنا الرقم الخاص بالاعلانات. وشكرا. الاخوان، هذا واحد المحاميد، هذا واحد المحل في المحاميد 10، فوت المحاميد 10، مصلوح مفيني، داكشي معاود à zéro. وانتم كتشوفوا الصالون فيه 54 متر، جا فوت المحاميد 10. هانتوما ثمن 14 مليون، والمحل راه مصلوح ناضي ديال الدرويش اللي بغي يستقر. انا ضرب ليها البيانو الفوق، داكشي راه مصلوح فيني، الكرنيزاز، كوزينة هي شنو مصلوح. ندير طواليت ودوش، والسطح راه فيه تا هو السطح ديالو فيه واحد سميتو الفوق. هانتوما السطح ها هو راه فيه واحد البيت الفوق، نشوفو راه الدار طالعة جديدة، راه البيت تي داكشي راه مصلوح مزيان وفيني مزيان. داكشي وجا في موقع مزيان. هانتوما الفوق راه خاصها غير سميتو غير الدار راه.